السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة ولد زومي في إسبانيا، نتمنى الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو البسيط المتواضع باش نقدموا لكم اليوم. باش غادي نتغداو في الطبيعة بالبقولة كما كتلاحظوا معنا. هذه هي الزياتة وهذه هي البقولة عربية، ها هي كيعرفها الجميع. وعندنا هاد السلك هذا كما كتلاحظوا معنا، هاد السلك ها هو تا هو كاينه فيه بزاف، ولكن كاينه هاد النبته هذه كنبت في اندلسيه بالحق. هنا ما كاينش، ولكن انا عندي الشجره ديالها تا هي كدار مع البقوله. وعندنا الفول كما كتلاحظوا معنا، وعندنا الشيبه على حساب باش نديروا الكيسان داتاي. وعندنا هاد الزيت العود كما كتلاحظوا معنا. ودابا الا لاحظتوا معنا المجمر ديالنا ها هو شاعل هنايا. ان شاء الله يا ربي بحول الله باش غادي نديروا الغدا ديالنا هنايا. والغدا غيكون مكون من البلاطو الاول وهو اللوبيا، ها هي كطيب هنايا. وهنا غادي نديروا البقوله وغنشويو الحوت، ولا غادي نقليوه ياك قالوا غادي يقليوه. وبقاو معنا لهذا الفيديو هذا، وما نساوناش من لايك والاشتراك وتفعيل الجرس. ومن بعد غنوري لكم الإقامة كاملة اللي عدار مع هذه البقولة، وخلوكم مع هذا الفيديو الجميل. ها انتم الاخوان كما كتلاحظوا معنا، ها البقولة ديالنا تغسلت كاملة، غسلناها. ها انتم كما كتلاحظوا معايا غسلنا البقولة ديالنا كاملة، هي مغسولة في الصندوق. ها هي كما كتلاحظوا معايا. ودابا كنديروا لها العمليه كما كتلاحظوا معايا. ها مولا الدار كنعدلها وغادي نشاركوها معكم ملي غنديروها حتى هي عاوتاني في الكاميله كيفاش غتسلق وتاد وجهد وداكشي. غنشاركوا معكم اليوم كل شيء. هاد الغديوي عاوتاني مباشره من الطبيعه. ها انتم الاخوان كما كتلاحظوا معنا البقوله ديالنا هي هذه اللي كتلاحظوها، ولكن هاد البقوله ما عندناش الكسكاس. شنو كيديروا لها هاد الناس اللي احترافيين في هاد البقوله؟ عملوا لها كاس ديال الماء، عملوه لتحت. وإلا لاحظتوا انا غنوريها لكم في الاخير، هاد الشيء هذا كامل كيهبط. والكاميله ديالنا ديال اللوبيا كما كتلاحظوها حتى هي انتم كتشوفوا راها طايبه، راها كطيب. وهذيك المقله غنديروا فيها الحوت، غادي نقليوه فيه باش غنتغداو شي غدا طبيعي اليوم. ما كاينش ديك الشيء ناتورال نادا ماس. وبقاو معنا. نتوما اخوتي كما لاحظتوا معايا البقوله ديالنا هبطت كامله، وزدنا لها الفول كما لاحظتوه، والثومه والقزبر والمعدنوس حتى هو، فهمتوني. ولكن مني غتهبط مره غادي نشاركها معكم عاوتاني، لان هذه ماكله صحيه. ما كاينش ديك الماكله ديال السرفر، هذه ماكله صحيه كتسخن شتويه 100% طبيعي. ابقاو معنا. السلام عليكم. ها انتم اخوتي لما هبطت ديك البقوله في ديك الكاميله وهبطت كتسمى طابت، غادي نجيو وغادي نديروها في الطويجن ديالنا هنايا. درنا لها الكيمون، التحميره، الزبديه، وعادي نخلوها تشحر هنا بزاف. سمحوا لي راه كيقهرني هذا الدخان. ها هي كتشحر ورا برا. وخلوكم معنا حتى تشوفوا هذه البقوله. هي الفيلم كامل اللي عندنا طالع على البقوله، فهمتوني. اما المسائل الاخرى اللوبيه ولا هذا كلشي كيفهم يعدلها، ولكن بحكمنا حنا كاين في الطبيعه عملنا لها الطريقه هذه. عملناها في الكوكوت وعملنا لها كاس ديال الماء. هانتوما كما كتشوفوا باقي البقوله، ودرنا غير هاد البركه هذه باش غنتغداو بها. هانتوما كتقلى في الطويجن بلدي تا هو ديال التراب، لان حنا من التراب وغنرجعوا للتراب. ايوا هانتوما كتشوفوا دابا عاد تشحر مزيان. درنا لها الحار، درنا لها زيت العود، الملحه، الليمون، الحامض،
هذاك الليمون حتى من بعد، والمليحه ديالها والمسائل، وهي كتشحر. وتابعونا حتى ننزلوا المسائل الخديوه ديالنا على الطبيله، وغادي نبينوا لكم كلشي. شفتوها اخوتي كيفاش ولات؟ ها هي دابا هذه اللي كاينه هنايا صافي راه طابت، ولكن كيزيدوا يشحروا عاوتاني في الطاجين بحال هكا، كتشحر مزيان في الزيت العود ورا بالراع مع الطبيعي. وخلوكم معنا كما تابعتوني اخوتي على الغديوي ديالنا الطبيعي. هو هذا درنا هاد الحويتات هادو مقليين، عاقبلوا علينا وصافي لان حنا غانا الشعبيين. وجبنا هاد الخبيزه تا هي ديال الدار، انتم كما كتلاحظوا معايا. ايوا على راسهم اللوبيه، واللي طالع عليه الفيلم كامل كما كتلاحظوا معايا هي البقوله. هانتوما اخوتي لما طابت في هذاك الكوكوت قليناها في طويجن بلدي كذلك كما كتلاحظوا معايا. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى نكونوا فدناكم شي شويه غير التطيب ديال البقوله. وباقي ان شاء الله يا ربي غادي نوريكم منين جبت هذه البقوله في اخر الفيديو، وغادي نوريكم جميع الحوايج اللي عملناهم في هذه البقوله بانهم عندي موجودين في المزرعه. وشهيه طيبه للجميع العائله معايا. هانتوما كما كتلاحظوا الخبيزه ديال الدار ما كاينش، لان حنا بحال اللي في المروك عندكم يجيبوكم الله اصحاب المروك راكم شامتينها ولا شي حاجه والو. ها وعلى راسهم هذا هو البلاطو الاول اللي هضرت لكم عليه، هو ديال اللوبيه. هانتوما كما كتلاحظوا معايا، وهذا البلاطو ديال البقوله. وخلوكم معايا اخوتي حتى نوريكم هاد البقوله هذه منين جبتها. ودمتم في رعايه الله وبقوا معنا حتى نوريكم هاد البقوله منين جبناها. صافي بقوا معايا كما تابعتونا اخوتي على البقوله منين جبناها. غادي نشارك معكم الانواع كامله ديال البقوله منين جبناها. هانا هاد الانواع ديال البقوله بحال هذه جبناها من هاد البلاصه هذه اللي كتلاحظوا فيها. وباقي غادي نشارك معكم اي نوع ديال البقوله اللي هزيناها، غادي نشارك معكم البلايص اللي جبت منها هاد البقوله هذه. اما الزيات اخوتي فجبناها من هاد البلاصه هذه كما كتلاحظوا معايا، كاينه هنا موجوده، جات في واحد الجنب ديال الواد، فهمتوني، جات موجوده. وكاينه حتى البقوله حتى هي كاينه موجوده، شفتوا، لان خصك تمشي للبلايص هنا بالنسبه لاوروبا، خصك تمشي للبلايص اللي ما كيدوزوش فيهم الكلاب حاشاكم، باش ما كينقعوهاش بهذاك الشيء ديالهم. وباقي نبته اخرى، باقي جوج نبتات غنوريكم منين جبتهم ان شاء الله. كما تابعتوني اخوتي على النبتات اللي باقيين عندنا، فالنبتات فهي جبتهم من هاد البلاصه هذه ديال واحد الجار ديالي، لان عنده وجده. حتى انا راه عندي هنا ولكن بقى ما كبرتش. السلك اللي هضرت لكم عليه بالحق ما كاين حتى شي مشكل. وداك النبته اللي قلت لكم كتعيش الاكثريه في اندلسيه، هنا غادي نوصل بكم حتى ليها في كاينه عندي. كانوا عندي بزاف ديال الاشجار منها، بالحق بقات لي غير شجره وحده، ولكن غير وحده اللهم لك الحمد فيها ما يدار، هي هذه. هاد الشجره اللي قلت لكم اللي شفتوها هي هذه، من هنا قطعتهم لان الاوراق ديالها كيجيو مع البقوله شي حاجه زايده. شوفوا كيفاش تبارك الله كبيره، فهمتوني، باقي فيها باقي، لان دابا كتطلق الاوراق ديالها كما كتلاحظوا. هاد الاوراق ديالها دابا كاملين غيكبروا غيوليو بحال هكا. بما نبغيو نديروا البقوله كنجبدوهم هاد الشجره عاوتاني. ايوا المهم الاخوان، وشاركت معكم هذيك الغدا ديالي البسيط في الطبيعه. وإلا عجبكم اخوتي هذاك الفيديو ما نساوناش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس، ونطلب الله سبحانه وتعالى نكونوا خفافين على القلوب ديالكم، ما نكونوش ثقالين. واللي كيتابعنا وبغى يدير لنا لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش حتى حنا نبقاو نديروا لكم بحال دوك الناس اللي في المغرب، ها البقوله ها البصاره ها كلشي. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. وهنا كنقول لكم وداعا والى اللقاء
الى فرصه اخرى ان شاء الله، الا بان لنا شي فيديو عاوتاني ولا شي بلوغ ولا لوكيسيه. وخلوكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما كتلاحظوا اخوتي راها العشيه عشات، دابا ما بقى لنا الا نجمعوا الحويجات ديالنا وغادي نمشيو بحالنا. والسلام عليكم ورحمه الله.